أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو لا لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله ومن يدع مع الله إلها آخر ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به لا برهان له به لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
صدق الله العظيم.